وشلونهم بلابيس قلبي. بهذا الفيديو راح اشرح لكم طريقة ازالة صفحة تسجيل الدخول ببعض التطبيقات. راح نجرب الطريقة على هذا التطبيق بروس كور. التطبيق هنا يتطلب تسجيل دخول اجباري. شلون راح نعدل ونضبط على هذا التطبيق بدون ما نسوي كراش او يتوقف التطبيق عندنا؟ العملية هاي تحتاج تطبيقين، يعني رينت اكتيفيتي وامتي منجر. قبل ما نبلش بالشرح بلابيس خليني افهمكم شوية عن التطبيق. خلونا نعتبر التطبيق هو منزل، كل بيت موجود بيه غرف. خلونا نعتبر الغرف واللي هو اكتيفيتي. باب البيت هو ماين اكتيفيتي. ماين اكتيفيتي هي بداية التطبيق، من عدة تتكون عدة دالات اللي هي on create on start. اما الاكتيفيتي هي عبارات عن صفحات، او خلونا نعتبرها غرف. نعرف الماين اكتيفيتي للتطبيق، ندخل نضغط ضغطة واحدة حتى ينسخ. وهسه نروح لامتي مانجر، 3 خطوط وبعدها على الاي بي كي نستخرج الملف ونحوله من اي بي كي اس الى الاي بي كي. الملف الاول لانه بعد ما نحتاجه. نضغط على فيو ونروح للكلاسات، حدد جميع الكلاسات عندنا، وبعدها نروح على السيرش ونلصق الماين اكتيفيتي، نضغط اوكي. هسه طلعت عندنا عدة ماين اكتيفيتي عندنا. ندخل على اول واحد وبعدها نضغط على البوصلة ونروح على الاون كريت اللي هي تكون بداية التطبيق او بداية شاشة التطبيق. لو نزلنا الجو يا حبايبي تشوفون عدة دالات. عندنا حبايبي هنا يوزر ريجستر، وعندنا مشبعة بي 1 وهنا مشبعة بي 1. اما هنا عندنا دالة الجيت بوليان موجودة مو بس بدوالي الشراء، ايضا دائما تكون هي هاي الدالة مهمة. عندنا هنا اليوزر ريجستر مشبعة بي 1 وهنا مشبعة بي 1. خطوة صغيرة واحدة بس نسويها، بدال الاي كواي زد نخليها ناز بس حتى يسمح لنا بتسجيل الدخول. شنو الفرق بين الاي كواي زد والناز؟ اي كواي زد هو اختصار من كلمة equal zero، الشرط يتحقق من اذا كانت القيمة صفر. اما الناز فهي اختصار not equal zero، اي يعني الشرط يتحقق اذا كانت القيمة صفر. هسه نحذف الاي كواي ونخليها ناز، نسوي حفظ وبعدها نرجع نسوي سيف ونوقع ونثبت التطبيق. بعد ما نفتح التطبيق نشوف عندنا بدون ما مرينا بدايلوج تسجيل الدخول. هسه ننتقل للطريقة الثانية واللي هي هسه ندخل على الاندرويد ماين فيست. لو نزلنا لجوا ندور على الاكتيفيتي. هسه هذا اول اكتيفيتي اللي هو يكون بداية التطبيق، اي يعني صفحة دايلوج التسجيل الدخول راح يكون هنا، وهذا الرابط لوجين اندرويد نيم. ندور على اكتيفيتي ثاني مثل ما تشوفون يا حبايبي. مثلا عندنا هذا اللي نعتبر هذا الاكتيفيتي غرفة، وبعدها هذه وهذه الثالثة. هذه كلها صفحات داخل التطبيق. احنا حتى نتجاوز صفحة تسجيل الدخول لازم ننسخ واحدة من عندهم. مثلا ننسخ الاكتيفيتي الثاني ونخليه بدل اكتيفيتي الاول. نضغط على سيف ونرجع نسوي حفظ. التطبيق الآن راح يدخلنا على التطبيق بدون ما نمر على دايلوج تسجيل الدخول. مثل ما تشوفون حبايبي، هاي الطريقة الثانية دائما تكون فعالة بالتطبيقات اللي حمايتها متوسطة أو ضعيفة، لكن بعض التطبيقات تكون حمايتها قوية، يا أما يكون التطبيق تعديله سيرفر سايد فصعب جدا
تقدر تعدل عليه بالهاتف، حتى بالبي سي لابد وأن يكون خطأ أو عن طريق ثغرة معينة حتقدر تعدل عليه. وهسه نجرب الطريقة الثالثة عن طريق الاي دي. نضغط فيو، ندخل هسه على ملف الموارد لثاني خيار، وهنا على سيرش ثاني خيار أيضا. بهاي النافذة نكتب ساين with جوجل، نضغط اوكي، ننسخ ثاني خيار، نسوي له كوبي اي دي. شلون عرفت الثاني مو اول خيار او الخيار الثالث؟ هنا مكتوب بوتن اي يعني خيار، وهنا نفس الموضوع، بينما هذه واضح انه يخص دايركت تسجيل الدخول. بعد ما سوينا نسخ للاي دي ندخل للكلاسات ونسوي تحديد للكل، وبعد اوكي نروح على السيرش نلصق الاي دي، وبدل الكلاس نيم نخليه اخر خيار، ونفعل هذه الثنين ونضغط اوكي. بعد ما بحثنا ودنا على اي دي الدايلوج او اي دي النص، نضغط على البوصلة ضغطة مطولة على نفس الدالة بعد اول خيار، ونضغط على خيار على find all اللي هي اول وحدة. بعد ما بحثنا بالدالة يا حبايب ندخل عليها، وهنا نجي نبحث وحدة وحدة، لازم تكون دقيق بالبحث حتى ما تروح عليك أي شي بسيط. شوفوا شنو حصلنا هنا، نفس الدالة نفس الموضوع نفس الدالات اللي حصلناهن بالأون كريت بالضبط، ماكو أي تغيير مثلها. بس لو اشتبهت وجدتك نصوص تختلف ندخل على الجيت بولين، راح نحصل المتغير زيرو وعندنا مشبعة بصفر. كل ما علينا هو نحذف الواحد ونخلي نحذف العفو الصفر ونخلي بداله 1. ليش؟ بدال الفايلز خليناها ترو. هسه نرجع نسوي حفظ. بعد ما دخلنا للتطبيق شفنا ما يتطلب أي تسجيل دخول، وكأنما أنه عندنا حساب بداخل التطبيق. حبايبي موضوع سهل ما يحتاج لأي حبكات، كل ما عليك أنه تكون مركز داخل الدالات، دائما يكون أكو تشفير أو تمويه داخل الكلاسات حتى ما يخليك تقدر تعدل بكل سهولة. وعلى هنا حبايبي نصل على آخر الشرح، قبلاتي لكم جميعا.